راح اختاريت هذا المحل الخياطة، راح اخذ من عنده شغله كلش راح تعجبكم بالنهاية. اتمنى من عندكم راح تشوفون بالنهاية شنو راح اسوي. اختاريت هاي القطعة راح اسوي بيها فد شغلات كلش راح تعجبكم، اتمنى من عندكم تشاهدون للنهاية. نعطي هنا الفلوس ونقول له يابا شكرا لك وعاشت ايدك، ربي يحفظك. تحياتي عيني خياطنا. خلينا ناخذهن نوب المكان اللي نزينهم به. واخيرا وصلت مقابل المحكمة القديمة، اجينا على هاي المطبعة. خلينا نقول له شغله خاصة للعراق ونشوف شو يسوي لنا. خطأ قاعد. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ حياتي. عندك مجال؟ والله ما عندي مجال. واذا شغله خاصة للعراق؟ تدلل. عندي ذني. العراق تدلل. اريد اسويهن، خلينا نتفق عليهن، واريدهن كلش سريع. تدلل للعراق تدلل. هاك يا الله بلكي تكملهن يا الله. السلام عليكم. السلام. بشر صار ساعتين ترى والله تاخرت والله. قصت انت تاخرت علينا. يعني انا اللي تاخرت. انت اللي تاخرت. والله عمي عاصم. ما تاخرت بالطباعه، عاصم ذبحني. اطب على عاصم؟ عاصم. يا ما اطب على عاصم. عاصم جاي ياكل، عاصم رحمة والديك ما تعطيني اياها. جيبهن رحمة والديك. قبلت اياها؟ عمي والله العظيم عاشت ايدك، الف رحمة على والديك. دني وين راح يكونن؟ ان شاء الله راح يكونن بالبصرة، انتظرونا بالبصرة. الف رحمة على والديك. مفاجأة. حسابك ايش قد؟ عندنا لك مفاجأة. ايش قد السعر تاع مفاجأة يا الله. هاي سويناها لك والمتابعينك. يابا الله يحفظك وينطيك الصحة والعافية. يوميات هاشتاج يوميات رائد الحلاق، ألف رحمة على والديك. والله العظيم هذا دعمني بهاي الناحية، ربي يحفظه إن شاء الله ويعطيكم الصحة والعافية، وأتمنى لك كل الموفقية والنجاح. فأنتم هم لازم تدعمونا ب like وحركة الاكس بلور. ربي.